Donc توقفنا هنايا. La communication et dialogue. يعني communication et dialogue. Elle est réalisée avec l'opérateur par un pupitre de dialogue ou par l'intermédiaire d'un ordinateur et avec les autres automates pour un réseau informatique Profinet ou Profibus. Donc, هاد la communication, ملي كنقول la communication, يعني la communication يعني ما بين l'automate programmable, les modules اللي كيكونوا accompagnés معها, مع l'automate ou les autres automates, حيت des fois كيكون des systèmes automatisés اللي كتلقى فيهم plusieurs automates programmables, يعني ممكن يقدر يكونوا ثلاثة ولا اربعه. وحده فيهم كتكون هي الماستر, يعني الماستر هي le gérant, هي اللي كتجيري كلشي, et les autres كيبقاو des slaves او des extensions, يعني كيكونوا تابعين ليها. الا خدينا مثلا بحال الشكل ديال l'OCP par exemple, مثال ديال l'OCP اللي كتلقى فيها واحد l'automate اولا كتلقى فيها بزاف ديال les départements, ال département الاول, ال département الثاني, ال département الثالث, ال département الرابع. كل département شنو كيدار فيها, شنو هي l'activité اللي كدار فيها. Donc كتلقى chaque département فيه automate programmable, chaque département فيه automate programmable مثلا, وكتلقى واحد l'automate اخرى اللي كتجيري هاد ربعه ديال les automates programmables. Donc هي اللي كتجيري توقف هاد l'automate, activer هادي, et cetera. او لا قلنا la communication ما بين les automates او bien l'automate programmable ومع les interfaces de supervision, بحال ال panel هذا l'afficheur, يعني هذا ال panel او ال pupitre de commande او l'afficheur de supervision, او des fois مع ال PC في حد ذاته. يعني هنا كتكون la communication ما بين l'automate وما بين هادو اللي ذكرنا، ما بين كذلك هاد les afficheurs او les pupitres de commande. Des fois كنقدر نكوموندي واحد روبو بحال هذا مثلا، نقدر نكومونديه ما كندوزش ليه الخيوط العادي اللي كتعرفوا، les câbles عاديين، mais كيدوز واحد الكابل خاص de communication غنشوفوه. يعني كنقدر نكوموندي هذا من ال PC او من ال pupitre de commande، يعني من هاد les afficheurs هادو. Donc هاد les communications كلهم نقدر نختصرهم في ثلاثة ديال ولا حتى اربعة كاع ولا ثلاثه، تقريبا ثلاثه هما اللي qui souvent utilisés، اللي معروفين ديال les communications. Donc الا تعطى هذا السؤال، شنو هما les types de communication في ال programmation، يعني شنو هما الطرق باش كنديروا la communication؟ كاين Profibus. Profibus ها هو Profibus، اللون ديالو كيكون معروف عالميا. اي usine دخلتو ليه لقيتو فيه l'automate programmable وفيه واحد الكابل بحال هذا، câble violet، اللون ديالو violet، عرف ان le type de communication اللي مستعملة تما هي ال Profibus. وشنو هي ال Profibus؟ Profibus هو واحد réseau local فقط، واحد réseau local، يعني كيقدر كيدار داكشي localement، يعني ما عندوش علاقة بالانترنت. Mais ممكن مثلا l'automate programmable كاينه في premier étage ونقدر ندير la supervision، انا غنشوف شنو كيوقع في ال deuxième étage ولا في troisième étage. Donc la liaison اللي جامعه بين هذه وهذيك هو واحد الكابل او واحد la communication Profibus اللي يعني عندها علاقة غير بال local، localement، واحد réseau localement، يعني عنده علاقة غير بداك le site اللي انا فيه. ولا كاين communication اخرى Profinet. Profinet، net راه باينة نت، يعني قضية فيها الانترنت، بمعنى ممكن انا ندير مثلا واحد. L'intervention، نقولوا مثلا l'automate programmable كاينه في خريبكا وممكن ندير l'intervention انا من كازا، يعني ما نحتاجش نديبلاصا تما، كنقدر ندير la communication PROFINET من هنا. نقدر ندير la modification اللي بغيت او لا ندير la maintenance، l'entretien اللي بغيت من هنايا à distance. Donc هذا PROFINET. Donc PROFINET كيدار câble PROFINET او هذا النوع ديال les câbles، كاين connecteur PROFINET ولا RJ 45 ديال ال réseau، واللون ديالو هو هذا الخضر. Donc كاين les automates programmables اللي غتلقاو فيهم هذا اللون هذا، بهذا اللون غتعرفوا بان راه كاين PROFINET تما، يعني هذا كاين واحد la communication PROFINET تما. لقيتي بال violet، عرف راه قد فيه غير local، واحد ال réseau local، يعني Profibus. وكاينه واحد la communication اخرى، هذه غير هي خاصة ال programmation. هاد Profibus ولا PROFINET ماشي ال programmation، كيقدر نبروغرامي بهم، mais ماشي، ils sont pas destinés pour la programmation، ما داروش، ils sont pas conçus pour la programmation اصلا، ما داروش باش نبروغرامي بهم les automates، mais داروا على اساس غير نقرا، غير على اساس انه تكون واحد la communication ما بين l'automate programmable central ومع les afficheurs ولا les pupitres commande او مع ال PC ولا مع شي حوايج اخرى، مع robot et cetera. يعني هنا كيتستعملوا غير من باب la communication، ماشي programmation، mais لا مانع انني نستعملهم، انني نبروغرامي بهم، ممكن نبروغرامي بهم. كاين les adaptateurs، ماشي بالضروره هذا، كاين بزاف ديال les adaptateurs، mais انا خديت مثال ديال سيمنز اللي عندي انا. كما قلت لكم، استعملت الحوايج اللي نقدر نوريها لكم، اللي عندي انايا في الدار نقدر نوريها لكم. يعني l'adaptateur MPI هو على هذا الشكل، كابل عادي USB من جهه، وبحال يعني بحال ال VGA من جهة اخرى، ولكن كاين l'adaptateur بيناتهم كيتسمى MPI. يعني هذا كنقدر نبروغرامي به واحد l'automate programmable، يعني نلوح فيها، نقاد ال programme ديالي ونلوحو يعني في l'automate بهذا ال câble MPI. Donc هادو هما les moyens de communication. دابا نشوفوا les logiciels de programmation des CPU. Les logiciels de programmation، ils sont très nombreux، يعني ما غاديش نقول لكم كاين logiciel واحد ولا جوج. كل marque عندها بزاف ديال logiciels على حسب les versions. الا خدينا مثلا غير سيمنز، سيمنز عندها بزاف ديال les logiciels، منهم هادشي اللي كتشوفوا حاليا، منهم هادشي اللي كتشوفوا قدامكم. كاين مثلا سيمنز، يعني ال logo اللي هي كما قلت لكم compact، automate صغيره. كاين Logosoft، يعني ال logiciel باش كتبروغراما هاد النوع هو Logosoft من نفس الشركة سيمنز. كاين S 200، يعني هذه القديمه، جديده على هذه. StepSet MicroWin، ماشي StepSet اللي يعني 5.5 اللي كنعرفوا حاليا، mais StepSet MicroWin، يعني قديم شويه، كيبقى هو واحد logiciel باش كتبروغراما هاد S7 200. كاينه S7 300 و S7 400. S7 300 و S7 400 هي اللي عندي انايا. هذه كتقدر تبروغرام ب StepSet، mais attention، راه ملي كنقول هذه جديدة على هاد الجوج، بمعنى راه بهذا ال logiciel StepSet نقدر نبروغرامي هذا الشيء القديم. StepSet نقدر نبروغرامي به هذا الشيء القديم، يعني مثلا S 200. كاين سيمنز وحاجه اخرى، ملي كنقول S 300 مثلا او لا S 400، راه فيهم عاوتاني بزاف ديال les versions، version الاولى، version الثانيه، version الثالثه، et cetera. كاينه S 1200 و 1500، هادو جداد، هادو جداد. هذه قديمة بزاف، هذه قديمة شويه، هذه حاليا كاينه، يعني ماشي قديمة بزاف زعما، هادو جداد، يعني اخر ما كاين حاليا 1500 سيمنز، عند سيمنز S 1500. Donc هاد الجوج كنقدر نبروغرامي ب TIA Portal. Donc Step 7 ما نقدرش نبروغرامي به مثلا 1200، mais TIA Portal نقدر نبروغرامي به هادشي القديم، نقدر نبروغرامي مثلا IC 300 ولا IC 400 ولا IC 200. Donc هادو quelques logiciels، بعض les logiciels اللي معروفين عند سيمنز، على حسب كل logiciel وعنده واحد ال matériel ديالو، او كل matériel عنده واحد ال logiciel ديالو. هنا ماشي غتحفظوا هذا الشيء كامل، mais هذه كما قلت لكم ثقافة عامه، مزيان نهار l'examen قبل ما ندخل ال théorique نكون عارف، نكون واخد فكرة على نعقل واخا غير على au moins جوج ديال logiciels ولا trois ديال logiciels، بما فيهم ذاك ال logiciel اللي غنخدموا به حنايا. مثلا مشينا لشنايدر، شنايدر la même chose، حتى هي عندها بزاف ديال ال matériel، من القديم اللي قديم بزاف، اللي قديم شويه، اللي جديد، وكل matériel عنده حتى هو يعني ال logiciel ديالو. Donc يعني بحالها بحال سيمانس، يعني نفس الشيء، كل matériel وعنده logiciel ديالو. Donc ZelioSoft راه بحال قلتي هاد Logosoft، يعني كنبروغرامي داكشي اللي قديم بزاف. كاين PL 7، غير ملي كنقول PL 7 راه كاين PL 700 مثلا، ولا يعني فيهم تما بزاف على حسب les versions اللي عندي هنا. مثلا TSX راه فيها nano، ال micro، فيها 07، فيها 37، فيها 57، فيها بزاف. Donc نفس الشيء، اخر ما كاين يعني عند شنيدر، يعني ديال Modicon Premium. يعني هادو صراحة ما عمرني خدمت بهم jamais، mais بالنسبة ل Zelio خدمت بها. هادو TX Nano، يعني بالانواع les versions اللي فيها خدمت بهم، يعني هادو logiciels خدمت بهم انايا. Donc هاد غير كمعلومه، نكون عارف بعدا على الاقل ZelioSoft، PL 7 بالنسبة لشنيدر، نكون كل اضعف ايمان شركه وحده نكون عارف واحد ال logiciel ديالها. Surtout ملي كنقول انا ال PL 7 par exemple، PL 7 اللي خدمت به هذا كنقدر نبروغرامي هذه او لا هذه او لا هذه، يعني اللي كان يعني بحال الشكل ديال TIA Portal. TIA Portal تقدر تبروغرامي به هذا الشيء القديم، الجديد والقديم. يعني اضعف ايمان نكون عارف انا la version الاخرى ديال ال logiciel الاخر، ماشي la version mais ال logiciel الاخر اللي كاين عند كل شركه، باش كنقدر، حيت هو كنقدر نبروغرامي به داك الشيء اللي جديد وداك الشيء اللي قديم. Donc هذا هو ديال الفكره. وكاين شركات اخرين، donc هادو انا سبقت سيمانس لان هي اللي رائدة في العالم، هي الشركة الاولى في العالم، تبعها شنيدر، عاد كيجيو الشركات اللي هما صغار. راه مرتبتهم، زعما مرتبين على حسب la disponibilité ديالهم في le marché. Donc كاين Omron CX Programmer، يعني عندها logiciel هو CX Programmer. Omron ماشي ما نقول لكمش راه عندها قديم وعندها جديد، mais تقريبا داكشي عندها limité، très limité، بحال بزاف بحالها بحال ميتسوبيشي. ميتسوبيشي حتى هما عندهم GX Developer. GX Developer حتى هو logiciel باش كنبروغرامي هادشي ديال سيمانس. عندهم واحد اخر جديد، je sais pas، ما عقلتش السمية ديالو، mais هادشي كامل بالنسبة ليا ما يعني الصراحة ما كيتستعملش بزاف وما ما تكونسونطراوش عليه بزاف. يعني اغلبيه الى نقدر نقول لكم انا 80% سيمنز، يعني في العالم ديال الناس اللي كيخدموا بسيمنز، وكاين شنايدر حتى هما تابعينهم، mais هادشي الاخر ما كيتستعملش بزاف. Donc كاين l'ABB حتى هما. Donc هادو شركات اللي كلهم يعني sont pas vraiment spécialisés في l'automatisme، mais يعني ماشي بحال par exemple بحال سيمنز ولا شنايدر، mais مازال يعني هادو ماشي التخصص ديالهم automatisme، يعني بحال سيمنز ولا شنايدر، mais يعني ال matériel ديالهم ما معروفش بزاف في le marché، ما كيتسمى بزاف في le marché. Mais نتوما. حاول تعقلوا كما قلت لكم اضعف ايمان على اخر logiciel ولا بحال هكا، ماشي اخر logiciel ولا اخر logiciel ولا les deux logiciels الاخرين في كل شركه. مثلا STEP 7 TIA Portal بالنسبة لسيمنز مزيان، الا بقيت عاقل على هاد الجوج مزيان بالنسبة لسيمنز. ZelioSoft PL 700 par exemple ديال ولا PL 7 بالنسبة لشنايدر، بارك عليه. الا عقلت على هاد ثلاثة ولا هاد اربعة مزيان. نشوفوا ال raccordement d'un automate. هذا غير صوبت غير في l'AutoMgn. عندي automate programmable هي هذه، ماشي يعني الشكل الحقيقي راه ماشي هو هذا، mais انا بغيت غير نقرب الفكره. donc هاد اي automate programmable industriel كيف ما كان النوع ديالها، كنلقى فيها كما قلت لكم l'entrée، l'alimentation، يعني انا كنعطي alimentation ديال 24 volts continu او 220 على حسب l'automate programmable. بالنسبة لهذه فيها 24. فيها واحد l'interface ديال les entrées، واحد l'interface او les modules d'entrée، وفيها واحد l'interface الثالث ديال les sorties. donc هادو هما الحوايج المهمين: l'alimentation، l'interface d'entrée و l'interface de sortie. donc les entrées او l'interface des entrées كيستقبل ال signal اللي كيجيني من هاد les capteurs. يقدر يكون bouton poussoir normalement fermé، يقدر يكون bouton poussoir normalement ouvert، يقدر يكون fin de course، يقدر يكون شي حاجة اخرى. انا خديت غير ثلاثة ك exemple، mais نقدر نعمر هذا الشيء كامل، حيت يعني كندخلوا العدد ديال les capteurs اللي عندي، العدد ديال les boutons اللي عندي، العدد ديال les commutateurs اللي عندي. كل entrée كان associer مع l'accessoire ديالها. وهنا في les sorties كان associer les sorties، يعني les préactionneurs، مثلا بوبين عادية ولا تقدر تكون bobine télémécanique ولا bobine d'interface. بالمناسبة bobine d'interface، حيت هنا normalement ما كنديش، انا قلت لكم حطيت هادو غير من باب باش نبينوا les sorties، اما normalement راه ما كنديرش هاد المونتاج. اللي كيدار réellement ان chaque sortie من هاد les sorties خاص تمشي لواحد ال relais d'interface. relais d'interface باش نشوفوا شنو هو relais d'interface، باش تاخذوا به فكره. relais d'interface، voilà. donc هاد ال relais d'interface هو واحد ال relais bobine حتى هو، غير هاد ال relais كيت alimenta بال 24 فولت اللي كتجينا من CPU، يعني من l'automate programmable هو هذا. donc كنعطي مثلا plus ou moins هنايا، plus ou moins، ال moins راه كنجيبو من ال moins ديال l'automate، وال plus كيجينا من ال sortie ديال l'automate. من ال sortie، ملي كيخرج من ال sortie ديال l'automate كيجي ال plus باش كيت excita هاد ال relais. ملي كيت excita هاد ال relais هذا فيه des contacts. مثلا كتلقى، نقولوا باغي نخدم ب 220، مثلا عندي contacteur ديال 220، غندخل 220 هنايا، وهذا ال contact غنلقى normalement ouvert، هذا ال contact normalement fermé. donc الا بغيت انا نخدم واحد la bobine ديال واحد ال contacteur مثلا كيخدم ب 220، l'automate programmable ما يمكنش تخرج ليا 220، كتخرج ليا هي 24. donc غنجيب 24 اللي خارجه من l'automate غندخلها لهنايا باش exciter لي هاد l'interface، هاد la bobine او la relais d'interface. وهنايا كنجيب 220 ديالي كندخلها في هاد ال contact اللي هو commun ما بين هاد الثلاثه، كندخلها هنايا وكناخذ اللي ouvert في هاد الجوج، ناخذ منه الخيط وكنديه ال contacteur ديال 220. donc une fois تجينا 24 من اوتومات كتمشي 220 automatiquement لل contacteur ديال l'automate. sinon كنجيب 24 من l'automate وكنجيب 24 اخرى خارج من l'automate، يعني كنجيب واحد l'alimentation مستقلة كنجيبها لهنايا commun وكنخرجها من هنايا كنديها لل contacteur الا كان عندي كيخدم بال 24 volts. donc هنا donc علاش سميتو relais d'interface؟ d'interface يعني واحد هو العازل، كيعزل ليا la tension اللي خارجه من la sortie ديال l'automate مع. L'entrée ديال les bobines اولا ديال دوك les contacteurs اللي بغيت ن commander انايا، باش ما يكونش شي court-circuit. يعني حتى الا كان واقع مشكل مثلا في ال contacteur ديال 220، ما غاديش تطلع ليا 220 تلقى لي مع 24، معزوله. يعني هذه tension، هذه tension في شكل، واخا كاع يكونوا بحال بحال، واخا يكونوا هذه جاية 24 وهنا خارجه 24، الا وقع ال circuit في هاد 24 اللي من الفوق، ما غاديش يتاثر ال 24 ديال l'automate اولا ديال ال sortie ديال l'automate programmable. Donc هذا relais d'interface حاطينه من باب الوقاية فقط، من باب la protection، وحتى من باب ان des fois كما قلت لكم عندنا l'automate كتخرج 24 وانا باغي ن commander شي حاجة ب 220، باغي نشعل البوله ب 220، باغي ن exciter contacteur ديال 220، يعني كنستعمل هذا relais d'interface. هذا هو الدور ديالو. يقدر يعني يكون في هذا الشكل ويقدر يكون عندنا في الشكل اخر. كتكون عندنا واحد la carte، مازال غنوريها لكم، راه عندي في الدار واحد la carte اللي فيها بزاف ديال les relais d'interface. يعني عوض كل واحد نديرو بوحدو، كنشد كل sortie في l'automate كنديها ال relais ديالها، ومن ال relais كنخرج عاوتاني ال sortie ديالها. هكا كتكون واحد la protection. منها كل relais عنده واحد ال voyant، واحد LED ديالو، ها هو كيبان لكم بالاحمر، يعني باش كنكون متاكد 100% بان l'automate مخرج ليا ال 24. وفي نفس الوقت كاين des diodes ما كيبانوش هنا، واحد les diodes اللي كيحبسوا ليا ال retour ديال ال courant l'automate، la sortie ديال، باش ما عمر ال sortie ديال l'automate انا تضرب ليا. Donc من بعد غنشوفوا هادشي pratiquement. نرجع لهنايا. Donc مثلا انا باغي كمثال بغيت ن exciter هاد la bobine. الى وركت على هاد ال bouton poussoir، غادي يدخل la commande، غتمشي l'automate، l'unité centrale، يعني باش كيدير ليها traitement ديال هاد l'information. L'information اللي جات هي 24، دخلات لهنايا، هاد traiter هاد l'information، يعني غتشوف l'automate، غتشوف في ال programme شنو فيها، شنو هما الشروط، شنو هما les instructions او les mesures à prise en compte باش يت exciter هاد la bobine. الى لقات الشروط كلها موفره، ديك الساعة غتصيفط ليه واحد l'ordre وتخرج ليه 24 اخرى وت exciter la bobine. هاد la bobine هادي اللي كتشوف مثلا، كما قلت لكم في الاول، في واحد المثال الاول، الا كان مثلا شي court-circuit في la sortie، كان شي كابل ديال الموتور مقطع او شي حاجه، او لا وقع شي fuite او شي حاجة من هذا القبيل، يعني l'automate واخا مورك انا على ال marche، l'automate ما كتخرجش ليا 24، ce qui fait ما غاديش ت exciter هاد la bobine، وكتصيفط لي message في نفس الوقت، soit ال portable، soit ال PC، soit ال panel، soit ال pupitre de commande او l'afficheur. كتصيفط لي هذاك ال message باش كنعرف شنو هو الطبيعة ديال المشكل اللي واقع لداخل، علاش انا مورك على ال marche وما خدمش ال contacteur. كيقول لك ها علاش، كيكتب لي ال message في ال PC باش نقراه، كاين شي fuite في كذا ولا كاين شي surcharge في كذا. ولا ماشي بحال l'électrotechnique اللي كتعرفوا، كندير bouton poussoir منه la bobine، غير كنورك كيت exciter la bobine، وحتى الا كان شي court-circuit كتسمع شي تفرقيع ولا كيوقع شي explosion. هنا باش ما غاديش يوقع هاد الامور، باش نتفاداو هاد المشاكل كلها، دارت l'API بيناتهم باش كت gérer l'arrêt و ال marche ديال كل حاجه. Donc هذا électrovanne، هادو امثلة ديال les sorties. كاين بوبين عاديه، تقدر تكون contacteur، تقدر يكون relais d'interface، électrovanne، يعني واحد la vanne اللي م commandée électriquement، وهذه ال voyant عادي. Donc هذه هي الطريقة باش كن commander. مازال غادي ان شاء الله ملي نتلاقاو غادي نعطيكم واحد ال schéma يكون احسن من هذا. Donc accès aux fonctions d'un automate. هنا غنهضروا على langage de programmation، وهذه je pense غنخليها la vidéo، واحد la vidéo اخرى باش ن détailler ها شويه.